خوتنا، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كيما وعدناكم دائما جديد. والله انا تاع المعلق الفرنسي حبيب، والله ما بغيت ندير عليها، قلت انا خليها، يقول لك غير راه ينفخ فيه ومنا، ومعلق تاع Canal Plus وراه مدرب ويعرف شي هي وسط الميدان ويعرف واحد اللي خدام في وسط الميدان. قلت انا هيا معليش، تاع حبيب شيء يقول نحاسي هاي العباره كيفاش قال؟ قال لك بوداوي اقوى من لاعبي باريس سان جيرمان في وسط الميدان. Il a une puissance، عنده قوه، عنده ديك l'agressivité، بصح ما شفناهاش في المنتخب. هذه حاجه واحده اخرى تاع المنتخب من بعد نهضروا عليها. يزيد شكون اللي يزيد يجي؟ جماعه تاع ايريك كونتونا سطها غير في الكاس، كاس قناة quand même محترمة. منين جابوها؟ ما جابوهاش من ريسان هما. والله غير حوست عليها، جاب لي ربي دارها في déclaration هكذا فيديو ولا في التلفازة ورفدوها، وحوست عليها في التويت، حوست عليها كاع في المواقع، انا ما صتاش. اني جبتها من الكاس، نتفاهموا زين، جبتها من الكاس. كاس quand même جريدة مرسمة، ماشي موقع الكتروني ما غير هكذا وجا دار كلام تاع ايريك كونتونا. لا لا، ما راهم رفدوها، sûrement une déclaration vidéo ما صتاش. La Presse اللي صرح ليها direct ما صتاش، mais الكاس رفدتها. انا راني نهضر على الكاس. يستغرب لماذا لم تقدم الفرق الكبيرة عرض لهشام بوداوي، إنه أفضل وسط ميدان في البطولة الفرنسية. والله شوف يا جماعة، شوف ملي بدا هشام ي progresser وراني ندير لكم عليه، وقلت لكم باللي طيرها لي في الماتش تاع النيجر في البلاد، surtout الشوط الاول طيرها لي، parce que كنت نقارع له، قلت هذا هو المفتاح تاع جمال. كان يقارع له الزوج la paire الزوجه مع بن ناصر، يبقى له غير الثالث، parce que مازال يحوس على شكون اللي يلعب مع بن ناصر. مازال ni بن طالب ni زروقي ni بوداوي، مازال ما صابش شكون اللي يلعب مع بن ناصر. انا قلت ça y est، الزوجه صبناها، ما بانتش. وراه يقول les Anglais يا جماعه، اي للمشروع الجديد تاع نيوكاسل، راه يقول لهم يا جماعه دوه دروك قبل ما يولي يدير 50 مليون و60 مليون، رفدوه دروك قيسوا عليه بي. واحد كيما كونتونا يهضر عليك وسما رانا نعرفوا كرة قدم شوية، تكلمنا عليه باللي راه يتطور ملحوظ، تطور ملحوظ. وزيد حبيب قال لك اودي il est plus fort que le milieu terrain تاع باريس سان جيرمان. وانا شوف تفرجت عليه contre مارسي، تفرجت عليه contre لونس، تفرجت عليه contre ليل، وتفرجت عليه contre موناكو. دار des gros matchs يا جماعه contre des équipes شابين في فرنسا، des équipes شابين، دار des gros matchs. وهذو هما واللي شفتو اللي دار فيها gros match، اللي راهي تلعب كرة قدم. شوف اللي يبغي يتفرج كرة قدم في فرنسا، لونس كرة قدم شابة، عندهم milieu terrain هايل، تلعب en groupe، يلعب يتيرو tous dans le même sens. Même باريس سان جيرمان تلقات صعوبة باش تلعب لهم، اي فريق يلعب لهم يتلقى صعوبة même تربحهم. يبقى ذاك le match دار un gros match في ال milieu terrain تاعهم، كلاهم، كي نقول لك كلاهم كلاهم، il a bouffé ال milieu terrain تاع لونس. دروك بقات له l'équipe nationale. L'équipe nationale وين استعملوا جمال مودر. شوف شتو مودر نهار المالي، كان مازال ما لحقش لهذا المستوى، وتودر نهار النيجر. دروك est-ce que مازالت له l'équipe nationale؟ Est-ce que ديك الحشمه اللي راهي دارت له هكذا؟ Parce que هو حشام، كيما قال لي واحد صاحبي، قال لي بوداوي لازم تهضر معاه، شغل دري صغير، لازم تهضر معاه، لازم تهضر معاه، ديرو en confiance. جمال يعرف يهضر quand même ويعرفوا، كي كان الحليب في فمو هو اللي جابو كي كان صغير. في l'équipe nationale ما عطاناش. نتمناو له يروح، نتمنى له التوفيق، نتمنى له يروح، نتمنى له يروح من نيس، parce que الا راح ذاك تشيرام ال milieu terrain تاع نيس ينقص، parce que تشيرام يروح، parce que مادام جابوا l'équipe de France يروحوا لكاش un grand club، ال milieu terrain شويه يزعزع، يولي وحده، يولي ما يقدرش، parce que راهم هما زوج هما اللي داين ال milieu terrain تاع نيس، تشيرام وبوداوي. شيء وراه يستعملوا وراه مليح امام المدافعين، كما هضرت عليها في الفيديو مع عيسى ماندي. راح ديديي المدرب تاع نيس يستعملوا امام المدافعين، راه يعطي مستوى مقبول جدا مقبول. راه يلعب، كي نقول لك يلعب، وهي وين تكون عنده الرؤيه تاع اللعب، عنده une bonne vision de jeu. كي يكون امام المدافعين. حنايا داروا القدام، ما عطاناش. ان شاء الله جمال راه يشوف، سبحان الله، وين مليح بوداوي، وين مليح، مليح امام المدافعين. Est-ce que كما قلت لكم، est-ce que يقدر يحارب في افريقيا امام المدافعين، امام الافارقة في افريقيا؟ Est-ce que عنده هذيك تاع الحرب تاع يدخل فيهم؟ Parce que ما خصناش واحد تاع يخرج الكره، واحد امام. خصنا واحد كما قلت لكم في الفيديو السابقه، خصنا واحد كما قدوره ولا واحد كما اللي يخرج بها، واحد كما بوسكات. لا لا، ان شاء الله ينفعنا في ذاك المنصب. Voilà، ان شاء الله هو يزيد يطور نفسه، يستفايد في المشوار الرياضي تاعو والمنتخب يستفايد منه. هشام بوداوي الكل راه يلاحظ باللي راه في تطور. Sûrement les grands clubs sont là-dessus، sûrement راهم عليه. كلا كونطونا يا جماعه، هو كونطونا راه يهضر، يقول لهم اودي كيف les grands clubs مازال ما شافوش، c'est le meilleur milieu terrain في فرنسا. راه يقول لك الاحسن وسط ميدان في فرنسا هو. هذا لاعب دولي، هذاك تاريخ في كرة قدم، في دار تاريخ في انجلترا. راه يقول لك هذا احسن لاعب في فرنسا، وراه ماذا به يروح للمشروع الجديد تاع نيوكاسل. احنا bon، نيوكاسل كاين بزاف les équipes اللي قادرين يدي، يروح لفالونس، يروح مش عارف انا لاتليكو مدريد يروح. عارف هذا كون يروح لاتليكو مدريد مع يزيد يتشارجا. نتمنى له لاتليكو مدريد هذا، oui، نتمنى له واحد اللي يلعب كيما l'Inter de Milan تلعب، يزيد يشارجي روحو ان شاء الله. جماعه، دروك سما ما هدرناش غير هكذاك، ما هدرناش غير هكذاك يا اخي. ما قلناش بوداوي راه مليح والناس راهي تقول ماشي مليح. الحمد لله، on est des amateurs. هاوي العبد البسيط شاف باللي هشام بوداوي راه يتطور. راهم ياكدوا فيها les spécialistes، راهم ياكدوا فيها les spécialistes. معلق تاع كانار بليس حبيب، اللاعب الدولي السابق تاع السينيغال، مدرب حالي، معلق في كانال بليس، لعب في مارسي، دار quand même carrière تاعو، يعرف المستوى العالي. كونطونا ماشي n'importe qui. نسمع في الحارس المرمى، l'ancien gardien فاني، المعلق تاع امازون، يقول لك باللي ندير un billet على بوداوي باللي يروح ل un grand club. وفما قال بو عبد الله، قال له باغي يتشارجا شوية هكذا، قال له هكذا، باغي يتشارج، راني حاس عليها. ابو عبد الله تاعنا قال له اسمع، قال له عظمو داير هكذا، جاي من واحد المنطقة ils sont secs، هما ils sont هكا secs direct هكذا، راني حاس عليها. يعني الناس راهي تلاحظ فيه بوداوي. ان شاء الله، ان شاء الله نتمناو له يروح ل un grand club. ان شاء الله يدير هذيك l'étape هكذا، يفرونشي l'étape هذه تاع يروح ل un grand club، وان شاء الله المنتخب يستفيد منه. وان شاء الله ان شاء الله جمال راه يشوف، جماعه، جمال يسيي في ذاك المنصب. والله غير عطاها له، ونحلف والله، والله غير داروا امام المدافعين. قال هاك انت t'es à l'aise ici، انت راك هنايا راك مليح، هيا هاك vas-y، هيا وري لي شا تعطيني اياه، هيا زعك بن طالب، زعك زروقي، زعكهم ميت براسك. والله غير عطاها له، parce que داروا قدام ما عطاهاش. والله غير داروا الروله، parce que راه زاد شافوا contre باريس سان جيرمان متاخر حدا المدافعين، زاد عطى وجه مقبول، وراهم لاحظوه المعلقين، les anciens joueurs راهم يلاحظوه فيه. كيف جمال ما يلاحظهاش؟ Donc ان شاء الله جماعه، si شفتوا خلاه دقيقة 86، شفتوا شعيبي، شفتوا ماركا البيت. Bon، ماشي très très، mais راه قتال، راه يماركي، راه يماركي شعيبي، راه مليح فارس. نخلوه يتطور، parce que موش عاجبني هذا المدرب تاعو، موش يلعبو دائما، ما على بالناش علاه اللي ملعبوها 14 على الزوج تاع العشيه صايم. والله لا خفت انا، نقول دوك يطيح. كمل هاد، ماركا بيت، خرج بصحته. بصح اللي راه عاجبني واللي راه مفرحني واللي راني متمني يزيد يطور المستوى تاعو هو هشام بوداوي. نستفايدوا منه. الا هو راح ل un grand club، franchit l'étape، ان شاء الله المنتخب يستفايد منه. هذا واش يتمنى الانسان، الفايدة للمنتخب والفايده ليه. 1 2 3، viva l'Algérie، à la prochaine ان شاء الله.